Bien sûr خويا les bougies، ال symbole تاعنا. هذا واحد صاحبنا قال لك اودي كيفاه نبدل les bougies. اليوم كيفاه نبدلو les bougies؟ طريقة سهلة. هنا بدلنا ثلاثة تاع les bougies. شوف معايا الجديدة. كومباريو الجديدة، وحدة بالية. Surtout السيارة من يكون فيها الغاز. شوف هنايا كاين طريقة واحدة أخرى من بعد، اللي يكون ما عندهاش ولا يقدر هنا كاين خدمة واحدة أخرى، معليش حنا نبدلو direct باش ما كاش modification. هما les bougies اللي جبناهم تاعها. كش قلنا الحاج؟ نروحو لل un، بدلنا بثلاثة باقينا ال un. طريقة سهلة مهلة. لا معليش، دير حاجة ما كاينش، حكم غير اللعب. طريقة سهلة مهلة خويا، اليوم كيفية تبديل les bougies. على بالك هاد الصوالح تبان لك كاين تبان لك حاجة سهلة. هادي شيبتني اخويا. السيارة ملي يكون فيها الغاز والله شيبتني، دايما تستنى منها هاد الصوالح les bougies و les faisceaux ما يطولوش بزاف. شوف مثلا كيما هادي عيات البوجي تاعي هنا des fois تطلق الكحل تاعها يخرج في المرقي هنا، وتاعيا كذلك هنايا. شوفوا جديدة مع بعض. حاجة واحدة أخرى، jamais تقيسها أي بوجي تقيسها direct. كاين اللي يقيسها direct ويركب، كي تقيسها غادي هنايا تبلع تنوض trois cylindres. هاكا اش دير، حطها هنا في بلاصتها ودور. هذا ما سهلة مهلة. بدو بال 14، خصهم شوية les épices والحياة رجلت. قعد كيما راك حبيبي، سهلة مهلة. هنا كي تزير كيما واحد dédicace ليه صاحبي تاع البليدة صديق، قال لك خدم اللي عنده مسكين خطرة جاي يزير بوجي زيرها بالبطاج طرطقها، راك فاهمني. الانسان اللي يزير ما فيها والو، كاع يتعلم ما فيها والو. قضب زير شوية هاك تربح، سهلة مهلة. بما يخص فيما يخص كما قلنا حنايا les faisceaux، دوك نتفاهموا على les faisceaux. هنا كاين اللي يقول لك الدرولي، كاين اللي يقول لك منا، كاين اللي يقول لك هادي. اسمح لي تشوف حاجة غير سهلة مهلة، انت ما غاديش تدوخ. البيجو والرونو يحسب ال un هاك، الشيء الاخر السيارات الاخرين يحسبوا ال un من la chaîne مفروغ منها. انت باش ما تدوخش، انا نشوفو كيما نقولوا حنايا نبارطاجيو مع جماعتنا طريقه باش كاع يفهموها. انت روح هنا تبع، دير ال un، ها هو دير ال un deux trois ال quatre، ال un من نجد la boîte deux trois ال quatre، سهلة مهله. ها هو ال un deux trois ال quatre، كاع ما تتعبش، ما تتعب ما تدوخ ما تزيد على روحك، سهلة مهله. ما تحوش لي قصار ولا طوال ولا حاجة ولا، سهلة تبعها وصاي. هذا واش قلنا. والسيارة كاع اللي فيها الغاز les bougies يروحوا ما يطولوش. تفهمي الحاج؟ الله يسخر لك حبيبي. امين. هاد les bougies كارديهم عندك باش تصيد بيهم الحوت. الله يسخر خويا. هادي واحد قالنا لك باش نبدلو les bougies، هذا ما كان اسهل طريقه، هذه هي. الله يسخر لك خويا. الله يعطيك الصحة رضوان. امين حبيبي، ربي يجازيك. هذه هضره ولا سيدي، مرحبا في اي وقت. الله يسلمك. سمي الله. Papillon راه نقي، مسخ. بابيو عندك مسخ، هذا نقيو البابيون، نقيوه مادام بدلنا les bougies، نقيو ما البابيون هذاك. والله يسخر. حبسها.